يا جماعة الكمية اللي سويتها بتعمل بيتزايتين. نحط تقريبا 3/4 كاس صغيرة خميرة صغيرة، ملح، معلقة سكر صغيرة. نتركهم يتخمروا من 5 ل 10 دقائق بالضبط. بنجيب كاسة طحين أسمر، طحين أبيض معرمة لتحسين القوام، كبيرة زيت زيتون. نغطيها من 40 ل 45 دقيقة. احكي لكم هاي بيتزاية صحية على كيف كيف كيفكم. أول شي شوية كيسة على الوش. يا جماعة كمان خفيفة الدسم، يعني كمان صحية. شوية فلفل طماط، الجبنة خفيفة لأنه هلأ جاي من النادي. علبة طون بنصفيها من مي منيح وبنفردها هيك على درجة حرارة 200. والله مو لأنه أنا اللي سويتها، جربوها جربوها.